والله أسمع قصيدة للأصدقاء، الله يحفظهم إن شاء الله. تقول: هنو ابليس قلوا له تريده يصير، لا يتعب علينا الخوة مطشرة، تعبت لهم مثل ما تتعب ام التوم، تقضي الليل حسرة تدفع بحسرة، الفلح ما عندها غيرة وتحكي ويا الفاس، مو صافي حليب بل يطعن الشجرة، الذموني بقفاي استورحوا عطام، اللي يذم النار يخلص بالبرد عمره، المجاف الحطب ينشوي، المجاف الحطب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقرة، يجوني ولو مشوا اترز قفاهم شوف، بالموادع غشيم وما اخذ الشمرة، اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح، النفس لو ما رضى ويتعب وما جره، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي، ويجيني صويحبي بسوالف المرة، وقف بالشمس واترس مكانه فياي، كل شي هون بس لا تعرق العشرة، فطيرة متعيد من يجون ضيوف، وتهلي لحد ما تترس السفرة، الما شابع دفو ببيت اهله لا يحتار، الهلا بحلق امي كانها حرور في الجمرة، الما عنده فرس شي عبره ذاك الصوب، وانا اداعيك فرسي محجله وشقره، طبقت جفوني بس حاسب الليل حساب، واعرف كل شهر كم ليلة بي قمره، نشفوا ماي واللي يسالنا قلهم بير، وشمره ماي بعد البير على الحفرة، يحوكولي سوالف علي نص ردام، قرابوا ويا المضيف سوالف الغتره، اللي يحكي على الشمس يعرق بطار الصيف، ويحمل برد كل ما يطر صحراء، صور كانوا ببالي، صور كانوا ببالي وشققتها الريح، واريد انساهم وتتخوصر الذكرى. سلامتكم.